السلام عليكم بنات ولاد اللي كيشاهدوا القناة ديالي، كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وفي احسن حال. اليوم بغيت نشارك معكم واحد شامبوان اللي زوين بزاف وكيصلح للناس اللي عندهم تساقط الشعر. الاسم ديالو شامبوان بلافا. هاد بلافا ويل هذا كنت كنديرو من زمان، غير كان l'emballage مختلف، هو كنت غير بالاعشاب. كيصلح للناس اللي عندهم تساقط الشعر، مستخلص من الاعشاب الطبية، زوين بزاف للبنات الولاد اللي عندهم شعر كيطيح ليهم، فهذا راه زوين بزاف وطبيعي وبالاعشاب، يعني ما فيش مواد كيماوية. وانا فاش كنت كنديرو كان تيوافق ليا بزاف، غير مع الوقت بنادم تيبقى يبدل في الشامبوانات وكنسى واحد الشامبوان اللي كان كيوافق ليا، ومن بعد مشيت ورا شامبوانات اخرين نجرب هذا وهذا وهذا، ولكن دابا رجعت فكرت باش نقلب عليه في واحد المعشبه ولقيته. الاسم ديالو شامبوان بلافا. هو هنايا دايرين شامبوان anti-chute ودايرين فيه زيت الارغان وزيت اللوز و كذلك داك الازير، الزيت ديال الازير مركز ديالو. زوين بزاف كما قلت لكم، ما فيش مواد كيماوية، يعني اعشاب طبية. البنات اللي عندهم مشاكل ديال الحكة في جلده الراس ديالهم، عندهم القشرة، عندهم تساقط الشعر، راه زوين بزاف. انا ملي كنت كنديرو كان كيرطب ليا شعري وتيقوي وتيوافقني، ولكن انا مشيت انا ورا دوك اشهارات تاع شامبوانات، فلذلك دائما الحاجة اللي كانت مزيانه وكتوافق لنا الشعر ديالنا ما نبقاوش نبدلوها. كاتبين هنا à base d'extraits végétaux، يعني راه من الاعشاب الطبية مستخلص، يعني وفيه زيت الازير، وانتم عارفين المنافع ديال الازير للشعر والفروه الراس. زوين يعني لواحد الدرجة ما كتصور. المهم انا باش كنت كنتاخدو كان كيوافق ليا وكان زوين. دابا انا شحال هادي ما بقيتش درتو، يلا دابا رجعت قلبت عليه ولقيته في المعشبه، كنت كناخدها منها. ما عرفتش واش باقي بديك الجودة اللي كان فيها ولا لا. المهم انا دابا غادي نجربو وغادي نشوف واش باقي بديك يعني ديك ال qualité اللي كان فيها ولا تغيرت فيه شي حاجة. المهم هو راه كان زوين بزاف، والثمن ديالو كنت كناخدو انا غير باقي 40 درهم، دابا ولاو كيبيعوا فيه ب50 درهم. فيه 200 ملي. صراحة كان زوين زوين زوين، وكانت واحد الريحة فيه غزاله ديال الاعشاب. ان شاء الله غادي نجربوه ونشوف واش باقي هو ولا تغيرات فيه شي حاجة. والبنات ولا اللي باغيينو يمشيو للمعشبات، المعشبات راه كيكون عندهم هاد شامبوان الاسم ديالو بلافاويل، كيكون عندهم، لانه ما كيكونش في شي بلاصة اخرى من غير المعشبات. هاد شامبوان زوين مستخلص بالاعشاب الطبية، يعني راه رائع رائع جدا. انا باش كنت كنديرو ما كانش عندي مشاكل في الشعر ديالي، دابا ملي تبعت دوك شامبوانات دابا في وقعوا ديال المشاكل الشعر ديالي. انا نتوما عارفين اي حاجة زوينة كنشاركها معكم باش تعمل الفائدة على الجميع ان شاء الله، وحتى نتوما سيروا خذوه وجربوه، راه زوين وما غاديش تندموا عليه. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، واشتركوا مع الاهل والاصدقاء ودعموني، واشتركوا في القناة ديالي وتفعلوا خاصية الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. والى اللقاء في فيديو قادم باذن الله تعالى.